بسم الله الرحمن الرحيم. منهج تانية ثانوي في الميكانيكا بيبتدي في الفصل الأولاني. بنتكلم على الستاتيكس. أول حاجة بنتكلم على الفورس. أي فورس في الدنيا بتتعامل معاملة الفيكتور، لذلك أي فورس عشان نعرف الفورس نقول إن هي defined. ده الإفكت بتاعها بيعتمد على 3 حاجات. الإفكت أوف فورس depend on 3 حاجات. اول حاجة الماجنتيود، تاني حاجة الدايركشن، تالت حاجة الاكشن لاين بتاعها. طيب اي فورس ليها يونت. اشهر يونت للفورسز اللي احنا بندرسهم دايما حاجة اسمها كيلو جرام ويت، حاجة اسمها جرام ويت، حاجة اسمها نيوتن، وحاجة اسمها داين. ونقدر نحول ما بينهم عن طريق العلاقات. ان الكيلو جرام ويت ممكن تحول للنيوتن لو انا عملت تايم 9.8 اللي هي الجرافيتيشنال اكسلريشن. الجرام ويت تحول لداين 980 اللي هي الجرافيتيشنال اكسلريشن بس بالسنتيمتر بير سكند سكوير. وطبعا الكيلو جرام للجرام لما اعمل 10 باور 3، النيوتن للداين لما اعمل 10 باور 5. وبالتالي اقدر احول من جرام مثلا ويت للنيوتن. لو انا مشيت كده هعمل تايم 980 وبعد كده ديفايد 10 باور 5، او لو انا مشيت كده هعمل ديفايد 10 باور 3 وبعد كده تايم 9.8. اذا انا اقدر احول عن طريق الشكل ده اي فورس زيها. احنا ما بنستخدمش التحويل غير لما يكون في اختلاف ما بين اليونتس بتاع الفورس. طب احنا في دراستنا في اول درس بندرس حاجة اسمها resultant of two forces. لو معايا two forces acted on a body F1 و F2 وعايز اجيب الريزلتنت الانجل ما بينهم الفا، عايز احول التو فورسز دي لفورس واحدة بس. ايه الماجنتيود بتاعها وايه الدايركشن؟ هو بيقول لي ان الماجنتيود اقدر اجيبه عن طريق قانون R باور 2 equal F1 باور 2 بلس F2 باور 2 بلس 2 F1 في F2 في كوزين الانجل ما بينهم. والدايركشن انا بختار انجل ما بين يا اما R و F1 يا اما R و F2. انا اللي بختارها فعليا وليكن سيتا انجل، يبقى انا بقول له في سيتا انجل between يا اما الار والاف 1 يا اما الار والاف 2. لو اخترناها مع الاف 1 هيبقى القانون اللي هنتعامل معاه تان سيتا ايكوال. هنحط اف 1 تحت ونبتدي نشتغل على اف 2. اف 2 مره ساين الفا ومره اف 2 كوزين الفا. طب لو عكست واخترت سيتا انجل between الار اند اف 2 فالقانون هيتعكس، هتبقى تان سيتا ايكوال. احط اف 2 هي اللي تحت وهبتدي اشتغل باف 1. اف 1 ساين الفا مره واف 1 كوزين الفا مره. في سبيشال كيسز للقانون دوت. السبيشال كيسز بنقول اول كيس حالة المينيمم او الماكسيمم ريزلتنت. في حالة الماكسيمم ريزلتنت بيبقى التو فورسز اكت ان ذا سيم دايركشن، الاتنين واخدين نفس الاتجاه سواء F1 سواء F2. بمعنى في حالة السيم دايركشن الانجل ما بينهم الفا هتكون equal 0 degree، وبالتالي قيمة الار هتكون عبارة عن الادنج ما بين F1 و F2، ودي اقصى قيمة ممكن توصل لها الريزلت. الحالة التانية minimum resultant. minimum resultant بتظهر لما التو فورسز يبقى in opposite direction، واحدة ماشية كده وواحدة ماشية كده، ماشيين في الاوبوزيت دايركشن. ومادام هما في الاوبوزيت دايركشن يبقى الانجل ما بينهم الفا ايكوال 180. في الحالة دي ار ايكوال الديفرنس ما بينهم F1 ماينس F2 او العكس حسب مين الكبير، عشان كده بنحط absolute. لذلك بنقول الار بصفة عامة belong to الديفرنس ما بين التو فورسز والصم ما بين التو فورسز. ودي ممكن نعمل منها مسائل زي ما هنشوف في كذا حاجة.
الحالة المهمة الثالثة هي حالة الايكوال فورسز. لو التو فورسز ايكوال، two forces acted on a body دي اف ودي زيها اف. قال لي في الحالة دي قيمة الار هتكون ايكوال تو اف كوزين الفا على 2، وفعلا هي هتقسم الانجل بالنص بالظبط، يعني قيمة الفا هتتقسم ان الثيتا بقت ايكوال الفا على 2 والار هتبقى ايكوال في القانون دوت. الحالة الاخيرة حالة البيربنديكولار فورسز. حالة البربنديكولار فورسز لو التو اف بربنديكولار، اف 1 واخدة الاتجاه ده واف 2 واخدة الاتجاه ده، الانجل ما بينهم ايكوال 90. قال لي في الحالة دي قانون الار هيبقى ار باور 2 ايكوال اف 1 باور 2 بلس اف 2 باور 2، وبقية القانون مش هيبقى مكتوب لان هتبقى فيه كوزين 90 وكوزين 90 بزيرو. ده الشكل العام للمسائل اللي ممكن نتكلم فيه واحنا شغالين. بيقول لي في حالة ايكوليبريم، ممكن البادي يكون في حالة ايكوليبريم لو هو لقينا ان هو تحت تأثير تو فورسز F1 و F2، بيوصل لحالة الايكوليبريم لو التو فورسز ايكوال ان ماجنتيود، لو الاتنين قد بعض في الماجنتيود، opposite in direction عكس بعض في الدايركشن، الاكشن لاين بتاعهم on the same straight line، الاكشن لاين their action line on same straight line. دي البادي بيوصل لحالة equilibrium لو هو تحت تأثير تو فورس. مسائل بتيجي على هذا الشكل بكذا طريقة، لكن نقول آخر حاجة هو بيقول لي ملحوظة كده ممكن تستخدمها في المسائل لو الار طلعت بربنديكولار على واحدة من الاتنين فورس. هو بيقول لي لازم الفورس دي هتبقى هي السمولست، لازم كده الاف 1 تبقى هي السمولست. تاني حاجة لو الار طلعت بربنديكولار على اف 1 بتكتب اف 1 وبعد كده اف 2 كوزين الفا، لازم تكون الكلام ده ايكوال زيرو. دي معلومة او قانون ممكن تستخدمه لو قال لك ار بربنديكولار على اف 1. طب لو قال ار بربنديكولار على اف 2 يبقى هنبدأ باف 2 وبعد كده اف 1 كوزين الفا ايكوال زيرو، وفي الحالة دي هتبقى اف 2 هي السمولر انجل. في المسائل كان عندنا مسائل كتير، يعني هنحاول ناخدهم كده بس طبعا مش كلهم. لو خدنا اول واحدة بيقول تو فورسز، كانت واحدة 8 روت 3 والتانية ب8، الانجل ما بينهم 150 ديجري. هو عايزنا نجيب الار بكام والانجل ما بين الار واف 1 اللي هي 8 روت 3، عايزين نجيب الثيتا دي. طب اولا الار باور 2 المفروض ايكوال اف 1 باور 2 بقت 8 روت 3 باور 2 بلس اف 2 باور 2 اللي هي 8 باور 2 بلس 2 اف 1 اللي هي 8 روت 3 في اف 2 اللي هي 8 في كوزين الانجل ما بينهم اللي هي 150. لو حاسبنا الكلام ده كله على الكالكوليتور، دخلنا الكلام ده كله على الكالكوليتور، هتطلع ايكوال 64 اللي هي 8 باور 2 او 64، وبالتالي الار هتطلع ايكوال 8. عايز اجيب الانجل ما بين الار وال 8 روت 3، يبقى هقول تان سيتا ايكوال، انا استخدمتها مع ال 8 روت 3 يبقى انا هكتب 8 روت 3 تحت، وبعد كده هبتدي اشتغل بال 8 مره 8 ساين الفا اللي هي 150 ومره 8 كوزين الفا اللي هي 150، وهحسب الكلام ده هيطلع 1 على روت 3 فهتطلع السيتا ايكوال 30، ودي تبقى نهاية المسألة الأولى. المسألة التانية زيها بالظبط، بس هو مديني تان الفا ايكوال 22 على 5، يعني انتوا أول ما هتبتدوا هتعمل شيفت تان 22 على 5 فتطلع الألفا وبعد كده تشتغل بنفس الطريقة. فهنخش على طول على المسألة التالتة. two forces of magnitude 30 و 16 acted on a particle. عايز الماجنتيود اوف ذا ريزلتنت ايكوال 26 وعايز الانجل ما بينهم. طيب هو بيقول لي انت معاك تو فورسز، واحده 30 وواحده 16، الار ما بينهم ايكوال 26، هات انت بقى الالفا ايكوال كام. طيب يبقى انا هستخدم القانون ان ار باور 2 والار هنا اللي هي 26، فبقت 26 باور 2 ايكوال 30 باور 2 بلس 16 باور 2 بلس 2 تايم 30 تايم 16
في كوزين الفا. اول غلطه الناس ممكن تغلطها ان تعمل ده مع دول، لا ده مرتبط بالالفا، يعني دول هيروحوا الناحيه التانيه يتحسبوا يروحوا الناحيه التانيه، دول مفهومش مشكله، لكن الالفا ملهاش علاقه بالايه بالموضوع ده. لو جينا نحسب بالكالكوليتر بقى 26 باور 2، نطلع الكالكوليتر. توينتي سكس باور 2 هتطلع 676. 30 باور 2 هتبقى 900. 16 باور 2 هتطلع 256. 2 تايمز 16 تايم 30 960 كوزين الفا. دول هيروحوا الناحية التانية بالنيجاتيف، تبقى 667 نيجاتيف 900 نيجاتيف 256 equal 960 كوزين الفا. هنعمل دول ماينس 676 ماينس 900 ماينس 256 هتطلع نيجاتيف 480 equal 960 كوزين الفا. يبقى كوزين الفا هتطلع نيجاتيف 408 على 960 هتطلع هاف. لما اعمل شيفت كوزين الالفا هتطلع 120 ديجري. يبقى احنا جبنا قيمة الالفا اللي هو طالبها مننا. السؤال الرابع يعتبر زيه بالظبط بنفس طريقة الحل، لكن كمان هيطلب الانجل ما بين الار واحدة من الاثنين التانيين، فهنطبق قانون السيتا. يعني هفرض ان هو طلب السيتا دي، هنقول يبقى تان سيتا ايكوال، هحط السيرتي تحت ما اقعدش استخدمها، واحط ال16 مرة ساين الفا اللي هي طلعت 120 ومرة 16 كوزين الفا اللي طلعت 120. هطلع الاجابة وابتدي اطلع الانجل. السؤال الخامس قلنا تو فورسز، واحدة 12 وواحدة 15، واحدة 12 واحدة 15. ما اداش الالفا لكن قال لي تان الفا ايكوال نيجاتيف 3 على 4. خلينا نقول معلومة ان في المسائل دي كلها الالفا لازم تبقى انجل من 0 ل 180، وبالتالي انا بشتغل يا اما على الفيرست يا اما على السكند كوادرنت. فالتان هنا بالنيجاتيف اذا شغال في السكند كوادرنت، يعني لما هاجي ارسم الرايت انجل تريانجل هرسمه في السكند، وبالتالي لو دي الانجل الفا الاوبوزيت 3 والادجيسنت 4، النيجاتيف طبعا في السكند بتبقى هنا، وبالتالي السايد ده هيبقى 5. فساين الفا لو حبيت اجيبها اوبوزيت على الهيبوتينيوس 3 على 5، كوزين الفا هتطلع نيجاتيف 4 على 5. وبالتالي لما اجي احسب القانون هقول ان ار باور 2 ايكوال 15 باور 2 بلس 12 باور 2 بلس 2 تايم 15 تايم 12 في كوزين الفا. كوزين الفا هعوض عنها دلوقتي بنيجاتيف 4 على 5 على 2، وابتدي احسب الكلام ده. دي هتطلع 225 ودي هتطلع 144، وال5 هنا مع ال15 هتدينا 3، يعني هتبقى 6 تايم 12 تايم نيجاتيف 4، 6 تايم 12 يعني 72 تايم 4 هتطلع ايكوال 288، يعني هتبقى 225 بلس 144 ماينس 288 هتطلع الإجابة 81، يبقى الار هتطلع ايكوال 9. يبقى احنا كده طلعنا قيمة الار. هو كان طالب قيمة الار والانجل مع الفيرست فورس. الانجل مع الفيرست فورس يعني الانجل مع ال12، عايز الانجل ما بين الار وال12 اللي هي الانجل سيتا دي. طيب الانجل سيتا هنا اقدر اقول تان سيتا، هو قال مع ال12 يبقى احط ال12 تحت، اشتغل بال15 مرة 15 ساين الفا وساين الفا 3 على 5 ومرة 15 كوزين الفا اللي هي نيجاتيف 4 على 5. لو جيت احسب اللي تحت ده يطلع بزيرو واللي فوق 9 على 0 يعني undefined،
يعني ايه الانجل تطلع undefined؟ قال لي يعني الثيتا ايكوال 90. دي الانجل الوحيده اللي التان بتاعتها تطلع undefined، وبالتالي الانجل ثيتا ايكوال 90، بما معناه ان الارك بيربنديكولار على ال 12. ده السؤال الخامس. السؤال السادس برضو يعتبر بنفس الطريقة. اف و4 فورس اف مش معروفة وفورس 4، بيقول لي ان الريزلتنت بتاعتهم الانجل ما بينهم 120 والريزلتنت بتاعتهم طلعت 4√3. طلع لي الاف دي ايكوال كام؟ طب القانون بيقول ار باور 2 اللي هي 4√3 باور 2، ونكتبها كده لان لو كتبناها من غير براكت بتطلع اجابة غلط خالص. اف 1 باور 2 اللي هي اف باور 2، اف 2 باور 2 اللي هي ب 16، 2 في اف 1 اللي هي في اف في 4 في كوزين الانجل ما بينهم اللي هي كوزين 120. دي هتطلع 48 ايكوال اف 1 باور 2 اللي هي اف باور 2 بلس 16، ودي كوزين 120 بنيجاتيف هاف فهتطلع نيجاتيف 4 اف. هندخلهم ناحية واحدة تبقى اف باور 2 ماينس 4 اف، ولما نعدي دي تبقى نيجاتيف 32 ايكوال 0. هنبتدي نعمل فاكتورايز ايكوال 0 اف واف. ال 32 4 تايم 8 نيجاتيف وبوزيتيف، يعني مرة الاف هتطلع نيجاتيف 4 ومرة الاف هتطلع ب 8. طبعا نيجاتيف 4 دي ريفيوز ما تنفعش الاف بالنيجاتيف، يبقى الاف بقت ب 8. ده الحالة الأولانية أو المطلوب الأولاني. عايز الأنجل بتوين الريزلتنت والفيرست فورس. فيرست فورس اللي هي الاف، يبقى هو عايز سيتا دي، يبقى تان سيتا ايكوال، هكتب ال 8 تحت وما عادش استخدمها، بعد كده 4 ساين 120، وبعد كده هنا 4 كوزين 120. كوزين 120 بنيجاتيف هاف هتبقى نيجاتيف 2، تبقى دي 6، ودي هتطلع 4 هتطلع 2√3، يعني هتطلع √3 على 3 اللي هي السيتا هتطلع كده ايكوال 30 ديجري. تالت حاجة عايز حالة الماكسيمم. حالة الماكسيمم نجمع التو فورسز، هجمع اف 1 بلس اف 2، فلما اجمعهم 8 بلس 4 هتطلع 12. وعايز حالة المينيمم. حالة المينيمم لما اعملهم سبتراكت اف 1 ماينس اف 2 او العكس، عشان كده بنحط ابسوليوت، لما اعمل 8 ماينس 4 تطلع ايكوال 4. دول حالتين الماكسيمم والمينيمم اللي موجودين في السؤال. السؤال نمبر 7 بيقول بروف ذات الماجنتيود اوف ذا ريزلتنت اوف 2 equal force. لو معايا 2 equal force اف واف والانجل ما بينهم 120، اثبت ان الريزلتنت هتطلع equal اف. اثبت الكلام ده. طب ودي تعتبر قانون عندنا نقدر نستخدمه بعد كده في التشوز. لو معايا 2 forces equal والانجل 120 الار تطلع زيهم. عايزين نثبت الكلام ده. حالة الايكوال الار ايكوال 2 اف كوزين الفا على 2، فكوزين الفا على 2 اللي هي بقت كوزين 6. كوزين 60 بهاف هتشيل 2 دي فتبقى الار ايكوال الاف، وبالتالي مهما كانت قيمة الاف الار هتبقى ايكوال معاهم ما دام الانجل ما بينهم 120 ديجري. السؤال الثامن مدينا الريزلتنت ومدينا الانجل بتوين الريزلتنت and one of the two forces 30. عايز التو فورس. بيقول لي 2 equal force. 2 equal forces يعني الاتنين باف. الريزلتنت بتاعتهم ار بيقول equal 4√3 والانجل ما بين الريزلتنت وواحدة منهم 30، يعني التانية كمان 30، يعني الالفا كلها ب 6. طب القانون بيقول ار equal 2 اف كوزين الفا على 2 او كوزين سيتا، يعني 4√3 equal 2 في اف كوزين الفا على 2 اللي هي كوزين 30 ب√3 على 2، ال 2 هتتشال فدي هتطلع اف √3 وبالتالي الاف بقت equal 4. السؤال التاسع 2 force act at a point. الفيرست 15 towards east بيشتغل على الاتجاهات، ده الايست ده الويست ده النورث ده الساوث. الفيرست فورس في اتجاه الايست يعني رايحة على الاتجاه ده. اف 1 اللي هي ب 15. اف 2 هو قال بايكوال 18 وفي اتجاه 30 ويست اوف نورث. ويست اوف نورث هنا بتعرفنا حاجتين. اولا هي ما بين الويست والنورث هي ايكوال 18. طب ال 30 دي كانجل تتحط مع مين؟ قال لي اللي بعد الاوف، يعني تتحط هنا.
يعني الانجل الفا كلها بقت 120. طب كده انا بقى معايا اف 1 ومعايا اف 2 ومعايا الانجل، كده اقدر اجيب خلاص الار بالطريقه العاديه. ار باور 2 هتبقى 15 باور 2 بلس 18 باور 2 بلس 2 تايم 15 تايم 18 كوزين الانجل ما بينهم 120. وبعد كده ارجع اجيب تان سيتا باي طريقه انا احبها من الطريقتين. فهي مساله مباشره على طول يعني. المساله اللي بعدها اللي هي نمبر 10. نمبر 10 بتقول difference between the magnitude of two forces act at a point equal 9 F1 minus F2 equal 9. كده انا اعتبرت ان F1 هي الكبيرة و F2 هي الصغيرة. وبيقول ال resultant equal 21. وبيقول find the two forces لو ال resultant perpendicular على السمولر 1. الار perpendicular على السمولر اللي انا اخترتها F2. طب دي لها علاقة، مادام قال perpendicular على F2 يبقى بكتب F2 وبكتب F1 كوزين الفا بقت equal 0. دي العلاقة بتاعتها، وبالتالي اقدر اقول ان F1 كوزين الفا equal نيجاتيف F2. طب لو جيت اعوض في القانون R باور 2 المفروض بيكون equal F1 باور 2 بلس F2 باور 2 بلس 2 F1 في F2 في كوزين الانجل ما بينهم اللي هي كوزين الفا. دي 441 equal F1 باور 2 بلس F2 باور 2. هشيل F1 كوزين الفا واحط مكانها نيجاتيف F2 فتبقى 2 F2 في نيجاتيف F2، يعني هتبقى equal F1 باور 2 بلس F2 باور 2، ودي هتبقى ماينس 2 F2 باور 2، يعني هتبقى F1 باور 2 ماينس F2 باور 2. الكلام ده equal 441. طب ما دي نقدر اعملها فاكتورايز. F1 مرة ماينس F2 ومرة F1 بلس F2. هو مديني علاقة فوق ان F1 ماينس F2 ب9، يبقى انا هشيل دي واحط 9 تبقى F1 بلس F2 equal 441 تبقى F1 بلس F2. هعمل divided 441 divided 9 ادي هتطلع 49. وانا معايا علاقة اساسا ان F1 ماينس F2 equal 9، لو جمعتهم هتبقى 2 F1 والF 2 هتتشال equal 58، يبقى F1 هتطلع equal 29 وبالتالي F2 هتطلع equal 20. جبنا التو فورس. سؤال نمبر 11. تو فورسز، واحدة 16 واحدة F act على بارتيكل الانجل ما بينهم 120. لو الريزلتنت inclined مع ال 16 بانجل 30. طيب ادي في فورس ب 16 وفي فورس ب F. الريزلتنت عامله مع ال 16 انجل 30، وهو قال لي ان الانجل كلها 120، اذا الانجل دي بقت ب 90 ديجري. اذا معايا انجل ب 90 ديجري، وبيقول لي هات لي الاف بكام وهات لي الريزلتنت بكام. طيب ما هو انا كده ما دام الار بيربنديكولار على الاف، القاعده بتقول تبقى اف بلس اف 2 اللي هي 16 كوزين الفا اللي هي 120 لازم تطلع زيرو، وبالتالي الاف هنا 16 كوزين 120 بنيجاتيف هاف ايكوال زيرو، يعني الاف ماينس 8 ايكوال زيرو، يعني الاف بقت ايكوال 8. يبقى احنا عرفنا قيمه الاف ان هي بقت 8. عايزين قيمه الار. ار باور 2 بقت ايكوال اف 1 باور 2 اللي هي 8 باور 2 بلس 16 باور 2 بلس 2 تايم 8 تايم 16 في كوزين الانجل اللي ما بينهم اللي هي 120. هحسب الكلام ده واطلع قيمه الار. اخر سؤال بيقول F1 و F2 two forces act على particle. الار بتاعتهم لما الانجل ب 120 هتطلع resultant بار، يعني two force، واحدة F1 واحدة F2. دي F1 ودي F2. الانجل ما بينهم لما كانت 120 فالريزلتنت بتاعتهم كانت equal R. يعني اقدر اقول ان R باور 2 equal F1 باور 2 بلس F2 باور 2 بلس 2 F1 في F2 كوزين الفا اللي هي كوزين 120 اللي هي بنيجاتيف R، فتبقى R باور 2
equal F1 باور 2 بلس F2 باور 2. دي هتطلع نيجاتيف F1 F2 وهسمي الايكويشن دي نمبر 1. رجع قال لي لو F2 عكست اتجاهها، يعني بقت في الاتجاه ده، لو الانجل دي كانت 120 فاصبحت الانجل دي 60، الار هتبقى ايكوال ار روت 3. يعني لو انا عوضت في القانون بتاع ار باور 2 فهتبقى ار روت 3 باور 2 ايكوال F1 باور 2 بلس F2 باور 2 بلس 2 F1 في F2 كوزين الانجل ما بينهم اللي هي بقت 60. دي هتطلع 3 ار. F1 باور 2 زي ما هي، F2 باور 2 زي ما هي، كوزين 60 بهاف فهتطلع بلس F1 F2. دي الايكويشن نمبر 2. هشتغل 1 و 2 واحطهم مع بعض عشان اوجد علاقة. اقدر اعوض عن قيمة الار باور 2 هنا فتبقى 3. هشيل الار باور 2 واحط F1 باور 2 بلس F2 باور 2 ماينس F1 في F2. الكلام ده ايكوال F1 باور 2 هنا بلس F2 باور 2 هنا بلس F1 في F2. دي هتبقى 3 F1 باور 2 ودي 3 F2 باور 2 ماينس 3 F1 في F2. الكلام ده ايكوال F1 باور 2 بلس F2 باور 2 بلس F1 في F2. هنودي ال F1 تبقى تطلع F1 باور 2 هنا، هنودي ال F2 تبقى تطلع 2 F2 هنا، هنودي دي هنا تبقى 3 هتبقى 4 F1 F2 equal 0. هنقسم على 2 هتبقى F1 باور 2 بلس F2 باور 2 ماينس 2 F1 F2 equal 0. لو رتبناهم تبقى F1 باور 2 ماينس 2 F1 F2 بلس F2 باور 2 equal 0. اقدر اعمل فاكتورايز هتطلع F1 ماينس F2 باور 2 equal 0. لو خدنا سكوير روت هتطلع F1 ماينس F2 equal 0، يعني F1 equal F2. ده الاثبات الاولاني. مادام F1 equal F2 يبقى الار هتعمل بايسكت للانجل، يعني دي بقت 60 ودي 60. F1 equal F2 دي عكس اتجاهها، يبقى الار روت 3 هتعمل بايسكت للانجل دي 30 ودي 30، وبالتالي بقت قيمة الار الاولى perpendicular على قيمة الار التانية لان الانجل ما بينهم ب 90. وده اخر حاجة في الجزء الاول، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.